حاجة اللي تشجع، يعني روح رياضي لازم يعني هي اللي راح تفوز ان شاء الله غدوه. معنويات كبيرة. حنا نسيو نجيريو المباراة تاعنا والاعصاب تاعنا في ال terrain هذيك باش نعطيو une bonne image humainement quand même. خاوتنا كاين des joueurs on se connaît déjà، راك لعبنا كيف كيف و voilà، c'est un respect mutuel déjà بيناتنا، amical. عجبني الحالة خاطر كيف غير تستوي JSK. واه. كي اسمك؟ زيزو. زيزو اسم؟ أمارة. الاسم ولا؟ أمار عبد الرحيم، أمارة عبد الرحيم. حنا JSK موالفين ب les titres هذوما، ان شاء الله نمثلوا احسن تمثيل، ان شاء الله يكون عرس كروي fair-play.